السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوقت معانا خالد الغندور، وعلى الهوا ولع الدنيا في مدير فني تقيل للزمالك. هنعرف ايه المدير وايه خطة الزمالك الجديدة الإصلاح. تعالوا مع بعض نسمع خالد الغندور ونعلق عليه بعدين. كلنا بنتمنى ان هو يطلع من اللي هو فيه، وان شاء الله يمكن بشرة خير حسينا امبارح وانا بتكلم معاكم، وبعض المعلومات اللي جات لي عن ان نادي الزمالك توصل اليوم. امبارح كان في مفاضلة ما بين 2 مدربين، والنهاردة الزمالك توصل لمدير فني كفء وكبير جدا ومميز، وهو مدير فني بيأتي لصناعة مشروع لكرة القدم الزملكاوية فيما هو قادم. احنا عندنا مباراة يوم الجمعة بإذن الله. بعد اللقاء مباشرة على الساعة 11 هيكون في المؤتمر الصحفي لرئيس نادي الزمالك المستشار مرتضى منصور، ومن ثم بعد هذا المؤتمر هيكون هناك برضو قعدة مع رواد السوشيال ميديا الزملكاوية، ولكن في هذا المؤتمر سيعلن المستشار مرتضى منصور عن المدير الفني الجديد لنادي الزمالك. وعايز اقول لكم الفترة اللي جاية كل حاجة ان شاء الله هتتعمل صح، وكل حاجة لو في حاجة غلط، لو في حاجة في الفرقة مش مظبوطة، كل حاجة هتتظبط الفترة اللي جاية بإذن الله. اللعيب اللي عنده رغبة انه يكون موجود في نادي الزمالك، وعنده اداء وعنده التزام داخل وخارج الملعب، وعند المدير الفني رغبة في تواجده، المدير الفني اللي جاي يا جماعة هو اللي هيقيم كل اللعيبة اللي موجودة، وهو اللي هيكون ليه دور ايضا في جلب لاعبين جدد سواء اجانب او بعض اللعيبة المصريين، وهو اللي برضه هيقرر رحيل بعض اللاعبين. ومرة واثنين وثلاثة احنا عندنا السنة دي اخطاء، وعندنا حاجات برانا حاجات اعاقتنا، رحيل الحجز على النادي، تسريب العقود، كل ده بيعمل مشاكل داخل الفرقه يا جماعه. عدم تواجد رئيس نادي الزمالك، غياب بعض اللاعبين، عدم قيد اللعيبه وتاخر قيدهم، حاجات كتير قوي. علاقه مستر فيريرا مع بعض اللعيبه، تراجع يعني مستر فيريرا في قدرته على بث الروح في الفريق، رحيل مستر فيريرا، عودة مستر فيريرا، يعني كان في كتير مشاكل داخل الفريق. برضو جلب اللاعبين الجدد، بعض حتى الآن لم يثبت ذاته، البعض قد يكون محتاج لفترة عشان يطور من نفسه، البعض ما عندوش القدرة على التطوير. فكل ده هيكون في إصلاحات الفترة اللي جاية بإذن الله لعودة الانتصارات مرة أخرى لنادي الزمالك. والميزة الفترة الأخيرة يا جماعة والسنوات الأخيرة إن الزمالك، وده طبيعي ومنطقي بيحصل في اي فرقه، لو وقع شويه لا بيقوم بسرعه وبيرجع بسرعه وبينافس وبياخد البطوله. وبالتالي زي ما قلت لكم احنا 2014 2015 خدنا دوري وكاس، غيرنا تقريبا 5 سنين ما خدناش دوري. في النص خدنا الكونفدراليه، خدنا السوبر السعودي، خدنا السوبر الافريقي، خدنا السوبر المصري، ثم عدنا مرة أخرى للدوري المصري، خدناه 2 ورا بعض، وخدنا كاس مصر أكتر من مرة. لم نوفق في السوبر الأخير أمام النادي الأهلي. عندنا السوبر يوم شهر 5، وكمان تم الإعلان من قبل الحاج عامر حسين عن مباراة نهائي كاس مصر تقام يوم 10 إبريل، يعني في رمضان، في 10 الأيام الأخيرة من رمضان، أو في يعني النص الثاني من رمضان باذن الله هيكون مباراه الاهلي وبيراميدز، والكسبان منهم هيلعب مع الزمالك في الامارات في شهر 5 باذن الله، قبل كمان ما ننتقل للبطوله العربيه اللي هتقام في شهر 7 باذن الله. عايزين نصبر على الفرق. ده طبعا كابتن حدد يوم الجمعه بعد المباراه بتاع الزمالك والمريخ اعلان المدرب الجديد. تعال نكمل مع خالد الغندور هيقول ايه. نساند وان شاء الله باذن الله خير. كلنا اكيد حزانه وزعلانين على النتائج هذا العام،
ولان احنا كان عندنا امل كبير جدا جدا في مواصله الانتصارات وعمل انجازات بعد السنتين اللي الزمالك عملهم، وكنا نامل ان احنا نوصل في بطوله افريقيا، ما حصلش نصيب. نحاول نتعلم من اللي فات ونبني على اللي جاي باذن الله. طيب بالنسبه لنادي الزمالك، ما زال كابتن احمد عبد المقصود وكابتن حسين ياسر محمدي، كابتن ايمن طاهر، كابتن اسماعيل يوسف، والكابتن امير مرتضى منصور، وكابتن علاء رجب هم اللي بيقودوا مدرب الاحمال، وهم اللي بيقودوا الفريق وهيقودوه كمان باذن الله في مباراه المريخ السوداني القادمه اللي هتقام يوم الجمعه باذن الله، قبل الاعلان الرسمي عن المدير الفني الجديد واللي هيتولى بعد كده تدريب الفريق، وهيبتدي يقرا الفرقه ويشوف نظام الفريق واللعيبه. واكيد اللعيبه مع مدير فني جديد كل واحد هيسعى لاثبات ذاته، هيكون في نظام وسيستم، هيكون في تقييم للعيبه الفتره اللي جايه، مين يقدر يفضل في النادي مين مش هيقدر يفضل. ده اللي هنشوفه الفتره اللي جايه باذن الله. كابتن حسام عبد المجيد لاعب منتخب مصر الاولمبي وكابتن محمد طارق عادوا مره اخرى لتدريبات المنتخب، معاهم من تدريبات المنتخب لتدريبات نادي الزمالك، معاهم حاتم سكر، وانتظموا في تدريب الفريق الاول استعدادا لمباراه المريخ السوداني باذن الله. كمان يعني الناس بتتكلم على الاجهاد وكده، النهارده نادي الزمالك ولاعيبه الزمالك بتلعب مع منتخب مصر في ملاوي، هيرجعوا بكره وهينضموا للتدريبات، وعندنا ماتش مع المريخ. يعني بغض النظر ان الماتش ده خلاص تحصيل حاصل، لكن لو كنا كسبنا شباب بلوزداد كنا هنلعب المباراه بعدها بيومين ثلاثه، يعني عشان بعض الحجج اللي بيسوقها بعض الانديه. يعني هنلعب يوم الجمعه اللي جايه بعد اقل من 3 ايام عن مباراه مصر وملاوي، وقبليها كانت مباراه مصر وزامبيا الاولمبيه. بكره هينضم لعيبه منتخب مصر، هيسافروا وهينضموا للتدريبات بعد بكره يا جماعه، هينضموا للتدريبات. يعني لعيبه نادي الزمالك هتنضم يوم الخميس للتدريبات والمعسكر عشان يلعبوا يوم الجمعه امام المريخ السوداني. طبعا احمد فتوح الذي لم يشارك في مباراه اليوم، احمد سيد زيزو اللي لعب مباراه كبيره جدا وتالق واحرز هدف، وكمان محمد صبحي اللي لعب تاني مبارياته الدولية النهاردة مع منتخب مصر. طيب على العموم يعني دي حاجة بنأمل من خلالها ان شاء الله ان الجمهور يصالح وياخد ثقة كده، لان مفيش ضغوط، ان ماتش المريخ فرقة تقيلة وفرقة محترمة، فرقة المريخ السوداني، ويمكن احنا تعادلنا معاهم في ليبيا برضو. حتى لو مباراة تحصيل حاصل لازم ان انت تفوز في هذا اللقاء وتدي ثقة لجمهورك ولمحبيك يعني ان شاء الله بإذن الله. نروح تاني. يمكن حالة امبارح عملت شوية صدى كده، بعض الكلام اللي انا قلته عمل شوية صدى، بس انا عايز اقول بس رسالة كده في هذا الزمن في الاعلام. يعني الواحد لما بيكون صادق يا جماعة وعنده قدرة على المواجهة بيحارب بصورة كبيرة جدا، وبيبتدي الاسلوب المضاد يبقى فيه نوع من الشتم، من السب، من اللعن، لا يناقش القضية، لا يناقش رأيك، هو بيحاول يقلل من اللي انت بتقوله، خصوصا لو كنت اللي انت بتقوله جاي على الجرح. امبارح يمكن كنت بتكلم على قضية كهربا امبارح حتى مع رامز جلال، بيسأله بيقول له كهربا هو انت كنت بتقول ايه في الاستاد؟ وده بمناسبة ان لغاية دلوقتي لجنة الانضباط ما طلعتش اي عقوبة بعد مرور اكتر من شهرين على مباراة الزمالك والاهلي، واللي كهربا راح غنى مع الجماهير وتطاول على نادي الزمالك وجمهوره بألفاظ نابية. امبارح رامز جلال بيقول له هو انت كنت بتقول ايه؟ قال له كهربا عقده صح، والكل يعلم في مصر ان ما يقوله كهربا كذب. طبعا
كل كلامك ايه اللي شغلك انت يا خالد بكهرباء؟ ما تشتغلوا بالنادي بتاعكم وبصوا في ورقكم، هتلاقي كل حاجه. لو انشغلت بالزمالك انت والاداره والكل، وسيبك من كهرباء. كهرباء خلاص راجل، قضيه اتعملت عليه وهيدفع العقوبه بتاعته. هو في حاله وانتوا في حالكم، وربنا يسهل له ويسهل لكم. المفروض ما تشغلش دماغك يا كابتن خالد بالحاجات دي، ما هي دي اللي مضيع دماغ الفريق. ان احنا بنسيب الفريق والنادي وننشغل بالباقيين. شغل بنفسنا وشوف اللي قصادك، المنافس اللي قصادك بيعمل ايه. ما بيشغلش دماغه بيك انت خالص. انت شغل دماغك بيه، يبقى انت مضيع وقتك. قبل ما نختم حلقتنا، فضل وليس امرا تعمل لايك للفيديو، مشاركه القناه وتعلق بذكر الله. والى اللقاء في حلقه جديده من قناه محمد الحساس. عاشق الكيان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.